اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. يا رب يكون آخر فيديو عجبكم بتاع ترويق الشقة، ويلا بينا بقى نروق ترويقة العيد. ترويقة جميلة وخفيفة، هي مش خفيفة قوي يعني، بس حلوة يعني. انا ما نضفتش تنظيف عميق لان طبعا الشقة يعني قبل رمضان كانت متنضفة تنظيف عميق. نضفت يعني التنظيف العادي والطبيعي. تمام، ما جبتش المطبخ طبعا عشان ايه، انا ما عملتش فيه حاجة بصراحة، انا بس نفضت الظرف تاني بس كده وخلاص. المهم اقول لكم الاول، انا جبت كفر جديد للسرير اهو، شايفينه؟ اللي شاف الفيديوهات بتاعتي قبل كده الكفر بتاعي التاني كان ابيض، الكفر ده جراي، جراي فاتح خالص. جبت واحد جديد لان التاني الابيض ده يعني بقى كتر خيره، من اول ما اتجوزت بقاله حوالي 5 6 سنين. فمن يعني الطبقة اللي تحت اللي هي شبه للمشمع شوية دي، بدأت يعني خلاص بقى اتقطعت وخلاص، ما يعني اتقطع منها حتت كده. فطبعا بتجيب بعضها بقى كلها، طبعا عشان بيتغسل وكده والمية وكده، فخلاص يعني حاسه ان هو لا، ما عادش كويس وبيتنزل بقى فرافيت كده، فانا مش بحب كده. فنزلت جبت كفر جديد للمرتبه، لان ما ينفعش المرتبه تبقى من غير كفر عندي بصراحه. انا عندي يعني عندي كفر تاني برضو بس مش بيلبس المرتبه كلها، اللي هو بيبقى فوق بس كده على السطح بس كده. بس انا بحب الكفر اللي هو كده اللي انتوا شفتوه ده، اللي هو بيبقى ملبس المرتبه كلها ومن الجوانب وكده، بيبقى حلو بصراحه. ماشي، ودي ملايه جديده. ماشي، هي كانت عندي بس انا كنتش بفرشها على فكره، يعني ما فرشتها مرتين ثلاثه مثلا، عشان هي لونها ابيض وكده، فانا ما بفرشهاش خالص. ده بقى اللي جديد ده، دي دفايه جديده، هي برضو مش جديده، هي بتاعت جوازي بس هي ما فرشتش خالص يا جماعه. هي بتاعت البطانيه، يعني هي نفس البطانيه كانت جايه معاها. ف حطيتها بقى، قلت ايه يلا اخلي السرير يعيد في العيد ويلبس هو كمان طقم جديد، فحطيتها ليه. هي معاها، هي دفاية ومعاها خداديتين، يعني معاهاش مخدة، معاها وشين للخداديتين. هي انا كنت جايباها كده عشان تبقى من على الطرف من هناك، يعني على السيف بالظبط، اللي هو في دخلة الباب كده. بس لا، انا حسيت ان هي مش نافعة، هي يعني هي الموديل بتاعها ان هي تتفرش تنزل من الناحية دي ومن الناحية دي، ما ينفعش ان هي ما تنزلش يعني، لازم تبقى نازلة من الجوانب، من نازلة لتحت يعني. ففرشتها بقى بقت نازله من الجوانب كده، من الجانب ده والجانب ده زي ما انتوا شايفين كده، الجانب ده الجانب اللي هناك برضو نازله كده برضو، بس شكلها لطيف وجميله قوي وعجبتني قوي. أم، يا رب تعجبكم. هي على فكره الدفايه دي ما كانت جايه مع البطانيه، دي مورا اسباني على فكره، اللي يعرف المورا يعني طبعا مورا غنيه عن التعريف، اعلى حاجه في المفروشات هي المورا الاسباني. حلوة قوي، يعني هي اصلا بين الصيف والشتاء، يعني استغطى بيها بين الصيف والشتاء الفترة اللي هي اللي جاية دي، استغطى بيها. حلوة جدا وبدفي جدا وقيمة جدا وشيك جدا. طبعا انا مش فاكرة الاسعار لان الاسعار دي كانت من زمان قوي، كانت من 2015، لا كانت من 2014، فطبعا ده فترة كبيرة قوي. وطبعا بقى هي يعني تمنها دلوقتي مش ضعفها، لا يعني مش الضعف، لا التريبل بجد. الارقام بتاعت مرة الاسباني دلوقتي قوية جدا وعالية جدا يعني. بس هي بصراحة انضف حاجة. طبعا انا مسحت ولمعت بقى الازاز، وكنت غاسله الفرشه اللي عليه اللي هي المفرش بتاعه وكده، ولمعت بقى الحاجات دي كلها وفرشتها، وقلت بقى مش لازم كل مره، يعني عشان ما تملوش معايا، يعني مش لازم كل مره بقى ان انا المع قدامهم بالجلانس وبتاع، لا انا لمعت كله وفرشت المفرش كمان وخلاص. يعني هي الاوضه بس، وحتى الشيش فتحته وكنسته كويس جدا بالمكنسه تمام، وزعفت الاوضه وكل حاجه. يا دوب بس هعمل بالمكنسه وطبعا السجاده اتنفض كويس جدا
هعمل بقى، انا عملت بالمكنسه اهو الاوضه كلها، حتى الناحيه التانية برضو عملتها، وهعمل بالشرشوبه بقى. بس انا عملت يعني كل يوم اوضه، يعني انا ما عملتش الشقه كلها، هو الفيديو مره واحده. بس بصراحه انا عملتها على 3 ايام، كل يوم كنت بعمل حاجه، لان طبعا ما كنتش عارفه اشتغل كلها مره واحده، لان ده صعب بالنسبه لي قوي في الفتره دي، ما ينفعش ان انا اشتغل الشقه كلها مره واحده. بس الحمد لله تمت وخلصت على خير، الحمد لله. وفرشنا فرشة العيد، وكل سنة وانتم طيبين، وينعاد علينا وعليكم يا رب بالخير واليمن والبركة. بس خلاص بقيت كومبليتنج كده. شفت البطانية نفس الدفاية بالظبط، ايه رأيكم؟ قولي لي رأيكم في الكومنتات، عجبتكم زي ما عجبتني كده؟ يا رب تعجبكم. خلصت بقى الأوضة دي خلاص، هدخل بقى على أوضة الأطفال. هغير برضو، انا برضو لمعت الاوضه كلها، طبعا الستاير مغسوله، والشيش فتحته وعملته بالمكنسه وظبطته وكل حاجه. يعني هفرش بقى هنا، هفرش ملايات جديده، وهفرش دفايات جديده برضو، كله جديد في جديد كده. خلوه يعني يعيدوا بقى. انا هنا كنت بعدل الكفر اهو، الكفر ده هو السرير الكبير كان عندي نفس الكفر ده بالظبط بالظبط. بس خلاص بقى هو من تحت يعني ما بقاش احسن حاجه، فخلاص قلت مش مشكله بقى. والمره دي ما رضيتش اجيب ابيض بصراحه، جبت الجراي الفاتح ده، حلو جدا. يعني اللي يجيب يا جراي فاتح، يا يجيب الاوف وايت ده، بيبقى حلو قوي. او بيج اللي هو لون المرتبه مثلا، البيج اللي هو لون المرتبه، او الاوف وايت، او الجراي الفاتح ده بيبقى حلو بصراحه. الابيض متعب، وفي غسيله متعب قوي بجد. دي ملايات جديده، دي جديدة مش من أيام جهازي ولا حاجة، دي جديدة يعني، هي عجبتني، يعني هي بصراحة عجبت أمي فماما فجابتها لي. جميلة كده وكيوت. يعني عليها باندا. اه هي عليها باندا، انا بكتشفها معاكم تقريبا في الفيديو. هي عليها باندا. اللون ده في الملايات مش عندي، ما عنديش اللون الجراي ده، بس هي جميلة وعسولة قوي. وهفرش لها برضو دفايات جديدة، بس مش شارية، هي لسه برضو الدفايات دي برضو من ايام جوازي، بس ما اتفرشتش. انا عندي حاجات كتير قوي ما اتفرشتش، حتى في المطبخ عندي برضو يعني حلل وحاجات كتير ما استخدمتش. آه، دي جميلة قوي. جميلة قوي الدفاية دي. بصوا الدفاية دي بتاعت المجد، ماشي. انا حتى هوريلكوا دلوقتي التيكت بتاعها. ده بتاع المجد، كنت عايزه اوريها لكم. حلوه قوي، وناعمه قوي قوي قوي، وبتدفي جدا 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 جدا، وسلسه قوي، جميله. برضو هقول لكم برضو، يعني بين الصيف والشتاء اقدر استغطى بيها، بجد حلوه قوي. واحلى حاجه فيها بقى ان هي كبيره، ف يعني مغطيه السرير. يعني دي على فكره لو السرير كبير تغطيه، يعني دي لو بتتفرش على سراير كبيره، على يعني اللي هو بيبقى 180 و190، والله العظيم تغطيه. يعني مش اطفال بس، مش سراير اطفال بس، حلوة جدا. مش 120، يعني هو السرير بتاعي ده 120، هي بقى تكفي السرير بتاعي التاني اللي هو 180. كبيرة قوي ما شاء الله، وناعمة جدا وسلسة جدا وحلوة قوي، وبتدفي موت. هو طبعا يعني مش يعني انا كده كده بعد بقى العيد، يعني يعتبر على شهر 4 كده بقى خلاص مش هفرش تاني، هنشيل بقى الدفايات وكل حاجة، لان الجو برضه هيبدأ يدفي، ف هيبقى خلاص بقى. انا خلصت كده خلاص، فرشت الملاية وافرش الدفاية، ولمعت كل حاجة بقى، والشيش زي ما قلت لكم. والتلاجة بتاعتي برضو اللي هنا التلاجة والديب فريزر، شديت التلاجة. بس بقى وانا بشد التلاجة لقيت في اللي ورا، اللي فوق الموتور، اللي هي الحلة البلاستيكية دي، لقيت فيها مية كتير قوي. والحمد لله ان انا اكتشفتها يعني، ففكتها وفضيت المية وغسلتها كويس جدا وركبتها تاني. والحمد لله ان انا اكتشفت المية دي. يعني دايما ناخد بالنا يا جماعة من المية اللي فوق الموتور دي، يعني المية بالذات اللي هي بتبقى فوق الموتور دي. يعني ناخد بالنا لو البتاع ده اتملأ، المية دي هتنزل فوق الموتور. فعلى قد ما نقدر نحاول ناخد بالنا من التلاجة بالذات. حتى بصيت برضو شيكت على الديب فريزر، بس الديب فريزر ما لقيتش حاجة، التلاجة بس الحمد لله يعني نضفتها والله العظيم، وهي مهمة حلوة قوي.
وعملت برضو من ورا التلاجة بالمكنسة من ورا، من الحتت دي. هي طبعا ما بتشيلش التراب قوي اللي عليها من ورا، بس يلا الى حد ما بتنضفها يعني. الخدادية بتاعتها على فكرة غلبتني قوي على ما ركبتها، لان هي ستايلها غريب شوية. هي الخدادية عندي مطاولة، هي بقى البتاعة نفسها، الدواشة نفسها القماش مربعة، معمولة التفصيلة بتاعتها مربعة. فهي غلبتني شوية على ما ركبتها، بس في الاخر ركبتها برضو يعني. قلت لها لا، بقول لك ايه، مش هينفع هجيب لك خدادية منين دلوقتي، لازم تركبي. فحاولت بقى، وبعدين الخداديات بتاعتي اللي هي بتنضغط شوية دي بتقدري تتحكمي فيها يعني، فاتحكمت فيها لحد ما ركبتها وطلعت جميلة قوي. ايه رأيكم؟ شجعوني بلايك، شجعوني بلايك وكومنتاتكم الحلوه، انا بحبها قوي. انا ببقى مبسوطه قوي لما بتتفاعلوا معايا على فيديو، ببقى مبسوطه قوي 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 بجد. طبعا انا قصرت في رمضان، ده تاني فيديو في رمضان بس مفيش غيره. بس والله بجد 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 مفيش وقت، مفيش وقت خالص خالص. هو يعني مفيش وقت لأي حاجة بجد. انا بقى التصوير ده عشان اقدر اصور ترويقة العيد دي، انا صورتها في 3 ايام يعني، كل يوم بعمل حاجة. دي كانت نهايتها خلاص النهاردة. فكنت كل يوم اعمل حاجة عشان اقدر اصور لكم، ما هو ما عنديش حل تاني. لكن يوم واحد مش هينفع خالص، وانا بصور ما ينفعش يوم واحد، هبقى بضحك على نفسي، مش هقدر ومش هعرف. قلت بقى يعني اسمي الله واصور كده ايه كل يوم حاجه، اعمل انضف حاجه واعمل حاجه، وانا كده كده ايه ايديا في الحاجه كل يوم، فمش هتعمل مني يعني. والمطبخ بقى قبلها انا كنت برضو مرتبه الظرف بتاعته ومظبطاه، وكده كده المطبخ احنا يوميا فيه في رمضان صبح وليل يا جماعه، عشان طبعا فطار وسحور. فيوميا الحاجات اللي فيه بتتغسل، يوميا يوميا بتلاقي نفسك بتغسلي حاجات، لو المطبقيه مثلا مش عارفه فيها ايه بتغسلي، لو حاجات التوابل مش عارفه ايه فبتغسلي. يعني المطبخ طول شهر رمضان صبح وليل انت فيه، فايديكي فيه في اليوم يعني كتير قوي. طبعا البوتاجاز بيتغسل مرتين في اليوم، فمش محتاج ان هو يتنضف بصراحه. انا بس عملت تنظيفه بسيطه كده للظرف من جوه بس وخلاص، مكان مثلا لو حاجه مش مترتبه بتاع، بس الحمد لله ما كانش فيها حاجه يعني، فما جبتوش بقى. ده السرير التاني، فرشت السرير التاني اهو. وهحط البطاطين بقى. مين يعني، انا حاسه ان الجو دفى شويه، مش عارفه ده احساسي لوحدي ولا لا، بس انا عندي احساس ان الجو دفى شويه يعني. حاسه ان السرير بقى دافي شويه عن الاول، اللي هو يعني ممكن البطانيتين دول يحررونا فتستغطي ببطانيه واحده. ويا رب الجو يبقى حلو في العيد، لان انا سمعت ان هما يعني بيقولوا ان الجو يعني مش هيبقى الطف حاجه في العيد، بس ربنا يستر يعني. فرشت خلاص السرير التاني اهو، هحط بقى البطاطين وخلاص كده. طبعا انا ملمعه كل حاجه، هعمل بقى بالمكنسه وهعمل طبعا انا بعمل بالمكنسه عشان هي بتلم التراب كويس. مع ان السجاد كان مفروش مفيهوش حاجه يعني على الارض، بس برضو وهعمل بقى بالشرشوبه. طبعا برضو السجاد طلعته ونفضته كويس جدا، وجاهز ان هو يتفرش يعني. انا بعمل الاول، اول ما بدخل اي يعني الحاجه اللي انا بعملها الاول بلم السجاد الاول خالص، عشان اعرف يعني اعمل براحتي، حتى لو في حاجه وقعت على الارض او كده السجاد ما يتبهدلش معايا. فاهم حاجه ان انا بشيل السجاد الاول من اي مكان انا بشتغل فيه. امسح كويس بقى بالشرشوبه. انا كنت حاطه في الميه بتاعت يعني التسييق دي، كنت حاطه فيها كلور اللي هو باللافندر ده، والديفا تول اللي هو انتوا عارفينه اللي انا قلت لكم عليه ده، اللي انا بحبه ده، حلو قوي بصراحه. بس خلاص بقيت عروسة هي كمان، هي لبست لبس العيد، الأوضة بتاعت الأطفال خلاص هي كمان لبست لبس العيد، وكل سنة وانتوا طيبين. ندخل بقى على المهمة الكبيرة، الصالة. هي تعتبر يعني أكتر حاجة بتاخد شغل طبعا، عشان هي فيها مكانين، طبعا بيتلمع فيها حاجات كتير قوي. يعني الأوض مش بيتلمع فيها كل الحاجات دي، بس هي بيتلمع فيها حاجات كتير قوي. ألمع حاجة حاجة معاكم بقى، ده البار. كنت خلاص بقى شلت الفوانيس. كل سنة وانتوا طيبين، انا زعلت قوي انا بشيلها والله. بس كل سنة وانتوا طيبين بقى يعني. حاسة ان رمضان عدى بسرعة قوي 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 يعني. بس بصراحة ما شلتش اللي هي اللي هي الستارة بتاعة الهلال دي،
ما شلتهمش لسه. مش عارفة، مش عايزة اشيلهم بصراحة، كانوا عاملين جو، يعني عاملين جو حلو قوي. وبحب النور بتاعهم. كنت غاسلة المفرش ده برضو، ده من قبل رمضان بقى. كنت غاسلة المفارش اصلا كلها بتاعة البار، وبتاعة الترابيزة بتاعة الانتريه، والطقطقتين والتلات ترابيزات والجزامة. كنت غاسلة كل المفارش دي، والكونسولتو. كنت غاسلة كل المفارش وعينتها. قلت بدل ما استنى ان انا اغسلها في رمضان، طب ليه انا اغسلها وعينها نضيفة، بحيث لما خلاص يعني هروق ترويقة العيد تبقى الحاجة نضيفة معايا على طول بقى، ما يبقاش في حاجات كتير. اصلا انا كده كده شلت المفارش اللي كانت مفروشة هنا اللي هي بتاعة رمضان، فمفارش رمضان كلها اتغسلت. فعشان ما يبقاش كركبة غسيل كتير يعني، احسن حاجة ان الحاجة تتعمل نظيفة، بتسهل عليك الامور قوي. لمعت بقى الشمعدان والطبق الفاكهة. انا شلت المبخرة دي بعد ما حطيتها هنا، شلتها ورحت حطيتها على الجزامة. هنا الكونسولتو. انا يا جماعه نقله الترابيزه، ما حدش يستغرب، الترابيزه جنب الباب. انا نقله الترابيزه جنب الباب، يعني بشدها وجرجر احطها جنب الباب، لاني مش هعرف اشتغل. يعني طول ما هي هناك انا مش هعرف اشيل ولا سجاده، ولا مش هعرف اعمل اي حاجه، ولازم اشيل طبعا السجاد عشان اكنس وسيق. فلو انا فضلت احطها مش هعرف اشتغل، فبشيلها كده، بجرجرها واوديها عند ناحية الباب كده، لان يعني المكان بتاعي ده قريب من الباب بالظبط. فبحطها في المكان في الجنب كده لحد ما اخلص خالص. ولما بفرش كمان، بعد ما بفرش بستنى بقى لما جوزي يرجع من بره ونشيلها قصاد بعض، لان هي تقيلة قوي. انا ما اقدرش اشيلها نهائي، ان انا احطها تاني، يعني ما تنفعش تتشيل اصلا، يعني ما شاء الله هي تقيلة ومحملة. همسح الكونسولتو كويس، لمع الازاز بقى، ولمعت الرخام برضو، وهفرشه وارجع عليه الحاجات التحف بتاعته تاني. الحاجات بتاعتي بتاعت التحف دي كانت من جاليري، كان في طنطا، بس حلوة قوي يا بنات. ال ال الحاجات دي آه، كلها على فكرة أصلية، والنحاس بتاعها مش اللي هو النحاس اللي هو، لا ده نحاس أصلي، اللي هو النحاس المعتق، يعني اللي هو الأصلي. بتعيش سنين بصراحة، حلوة جدا. هشيل بقى الكفر بتاع الركنة، بتاع الانتريه قصدي، اسفة. هشيله عشان انا عاملة يعني جايبه له حته طقم حلو قوي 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 قوي. هو انتوا هتشوفوه دلوقتي، بس لما تشوفوه انتوا هتقولوا ان هو جاهز، بس هو والله مش جاهز. انا فصلته، ما اعرفش. انا لما رحت اجيب الجاهز ده، في انواع، يعني في انواع كده اللي هي الرخيصة دي مش حلوة قد كده يعني. اللي هي ب500 و600 مش حلوة، الطبقة بتاعتها من ورا مش حلوة، وما عجبتنيش خالص بصراحة. فانا فكرت تفكيرة كده ان انا اروح افصله، وفصلته. وما اعرفش انا هو طلع معايا كده ازاي، ما اعرفش. والله العظيم بجد، هو هتشوفوه دلوقتي وانا بفرشه تحفة، وهيعجبكم قوي. اذا كان درجة اللون، اذا كان الكنار بتاعه، اذا كان المقاس، معرفش بجد، بس هو طلعت معايا كده. بس حلو قوي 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 قوي، وهيعجبكم قوي قوي قوي. وطبعا بقى انا اخترت القماشه بتاعت البياضات دي، ان هي تبقى غسيل، يعني غسيل وفرش، تعيش معايا. حلوه قوي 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 يعني. انا كنست بقى، انا لمعت كل حاجه و... والساعة اللي على الحيطة وكل حاجة، وكنست وسيقت وفرشت السجاد طبعا تاني. واخر حاجة بقى جبتها معاك اهو، بصوا. انا هفرد واحدة قدامكم دلوقتي عشان تشوفوها، هو ده للعيد برضو. بصوا. طب بالله عليكم، يعني تصدقوا ان ده متفصل؟ والله العظيم متفصل. طب اقسم بالله متفصل. اهو ده الكنبة الكبيرة، ودي الكنبة الصغيرة. هو لون الستاير، يعني القماشة دي لون الستاير بتاعتي بالظبط بالظبط. هي كل حاجة في الصالة دلوقتي لايقة على بعضها قوي. دي هي دي كانت حتة فاضلة كده. فانا عملتها 4 مناديل او قاعدة كده على الدراع، عشان اللي يحط ايده على الدراع يعني. مع ان احنا مش بنطلع هنا عشان المكان ده محظور، ما ينفعش نطلع فيه بصراحة. خاصة في الوقت ده بعد ما شلت الكفر، انتوا شايفين لون الانتريه وفي وايت، فما ينفعش يبقى فيه قاعدة هنا اصلا. ده الكرسي.
انا برضه عملته كده وما اعرفش والله العظيم المقاس طلع ازاي مظبوط بالشكل ده، وقسما بالله ما اعرفش. بس هي يعني الحمد لله تمت بنجاح، وكنت مرعوبة وخايفة ان هو ما يطلعش زي المقاس الكرسي. والله العظيم ده تفصيل، عشان في ناس كتير ممكن تقول لا ان ده مش تفصيل وان ده اللي هو بيبقى الجاهز. لا والله العظيم ما ده الجاهز، ده مش جاهز، ده تفصيل. وانا اللي مختاره الكنار ده، انا اللي رحت اشتريته وخليته عمله يعني. ايه رأيكم؟ قولوا لي بقى رأيكم في الكومنتات، حلو ولا لا؟ هو عجبني قوي بصراحة، بس انتوا برضو قولوا لي رأيكم. اهو بصوا، حطيت بقى القواعد دي على الايدين بس كده اللي هي بتاعه الانتريه. بصوا ايه رأيكم؟ والله العظيم تحفة. اهو حطيت بقى الكوشنز بتاعته عليها و... وخلاص كده خلصت الصاله بقى، بقيت قمر اهي. احط بس قدام الحمام الدواسه اللي انا كنت جايباها في رمضان دي وما فرشتهاش، فقلت هفرشها في العيد احطها قدام الحمام وخلاص كده. والحمد لله الحمد لله الشقه كلها بتعيد دلوقتي يعني. خلاص لبسنا لبس خلاص الشقه لبست لبس العيد، وفي انتظار العيد بقى. كل سنه وانتم طيبين، وينعاد علينا وعليكم بالخير يا رب، وباليمن وبالبركه علينا وعليكم على كل حبايبكم. ما تنسوش تلسبسكرايب، وتقولوا لي ايه رأيكم. وايه رأيكم خاصة في الفرشة بتاعت الانتريه دي. قولي لي رأيكم، هستنى تقولي لي رأيكم في الفرشة بتاعت الانتريه عجبتكم ولا لا. انا خلاص كنت اخر حاجه بقى بعملها المفرش بتاع. خلاص احنا كنت رجعنا بقى الترابيزه مكانها، وقلت خلاص بقى اصور اخر حتتين. حطيت بقى المفرش والطبق الفاكهه والطقم ده كله على بعضه، اللي هي بتاعت المكسرات دي. فخلاص كده، وخلاص كده خلصت والحمد لله. كل سنة وانتم طيبين. متنسونيش في السبسكرايب اهم حاجة، ولايك، وتدعموني بكلمة حلوة. وكل سنة وانتم طيبين، وهتوحشوني جدا. استنوني فيديو جديد. السلام عليكم.